إذا بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا ومرحبا بجميع الطلبة S1. اليوم غادي نشتغلوا امتحان ديال 2020 ليكزامان ديال مدينة جديدة شعيب الدكالي اللي غادي ناخذوا منه الأسئلة اللي كاين هذا الموسم. دونك غادي نقراو البروبليم. دونك هذا هو الامتحان. 1.1 Dans la masse de se place sur l'axe O1 existe une rotation R M de point M attaché l'extrémité de un ressort de constant dit raideur K et longueur à vide L0 autre extrémité ressort fixe un point E1. Ce ressort exerce une force rappel sur le la particule M sera un autre F تلك أن F المتجه F أو القوة F كتساوي موان K عامل لغو موان L0 أورو بحيث أن أورو ديبوندو دو طون. هاد لاكس هوريزونتال يعني أفقي on en a mis des mouvements de rotation uniforme autre l'axe EZ avec une vitesse angulaire constante oméga le point E1 est repère par E1 est égal V0 TK T attend le temps et V0 constant. عقلوا على V0 constant oméga constant وهذه عطينا لنا constant positif. قال لك انظر الشكل soit R E I J K le repère fixe absolu suppose galilien وعندك R1 E1 euro au θ K le repère relatif lié à l'axe EM mobile كيتحرك par rapport R le point M repère dans le référentiel R1 حيث أن E1M égale euro والطيطة تي تساوي أوميغا تي on a euro au θ K et une base autonomie directe le sens de J l'accélération de constanteur est donné dans le vigueur. donc عندنا هذا الشكل هو هذا هو الشكل. عندنا روبير X و Y و Z فيكس ابسولي وعندنا روبير اورو او θ ك موبيل او غولاتيف فوالا واللونغول ما بين اكس و Y هي θ. دونك غنخرجوا المعطيات هي الاولى غنخرجوا O1 وغنخرجوا النص ديال الجواب كاين هنا عندك O1 كاين هنا OM1 كاين هنا اوميغا كاين هنا. شنو هي اوميغا؟ هي اوميغا ديال روتاسيون اوميغا هي θ تي اللي هي اوميغا دو تي فوالا. دونك غنحطوا هادشي قدامنا باش نبداو نشتغلوا. بروميير كيستيون او غادي نحطوا هادشي بداك هي الاولى. غنشوفوا بروميير كيستيون. عندنا قلنا O1 ايغال هي V0 تي فوا K و O1M اللي ايغال رو اورو اوميغا من خلال ما قريناه في الامتحان هي θ تي اللي هي اوميغا تي. وكاينه لا فورس ك او لا فورس اف اللي كتساوي موان ك عامل لغو L0 اورو. دونك هادو معطيات استخرجناهم. غندخلو دابا الكيسيون بروميير كيسيون. قال لك toutes les réponses vectorielles doivent être exprimées dans la base اورو او θ ك يعني جميع الاسئله اللي غنخرجوا هنا خاصهم يكون هاد لا باز اورو او θ وك. ما كانش كانت اي ولا جي ففو خطا. Première question, après de vecteur EM déduire la vitesse absolue. EM ما عطيناش لينا ولكن غادي نمشي للشكل بهذه الطريقه. ها OM دونك باش نحسب انا OM كيبان لي واحد المثلث يعني EM E1. دونك غنديروا علاقه شال. اش غنقولوا EM ايغال E1M plus O1E. donc on a première question EM égale هي E1M plus E ايغال. المعطيات كلشي عندنا. السؤال الاول ما كاينش اللي غيزقلوها لكن تحضي راسك راه الميكانيك هاد. دونك ها هي EM. قال لك ابخي ما حسبتي EM قال لك اون ديدوير لا فيتاس ابسولي on a
la vitesse absolue de M ولكن ما نساوش بارابور R quoi est égal la dérivée ديال EM par rapport temps par rapport R égale la dérivée c'est simple la dérivée هي ρ plus V0t fois K par rapport R égale ρ هي ρ point ρ plus ρ la dérivée ديال ρ par rapport au temps par rapport à R plus V0 c'est 0 علاش لأنه constant هيا V0 est un constant positif ردوا بالكم على البوزيتيف وكونستون هادشي راه ضروري بغيت ديريفيها إلا كانت هي كونستون ديريفي ديالها سي 0 سي سامبل فوالا لا ديريفي ديال 0 غتبقى لنا هي في لا ديريفي تي هي 1 غتبقى هي في 0 ك ولا ديريفي ديال ك سي 0 دونك غتعطينا هي غو بوين اورو هاد ديريفي ديال اورو بارابور طون لا ديريفي ديال اورو بارابور طون بارابور ار اي كوي تيغال تيغال موان تيتا بوين او تيتا لي تيغال موان اوميغا او تيتا هي موان اوميغا او تيتا وحلقو هنا نسيناها بليز في 0 فوا كا دونك هذا لا فيتيس ابسولي هذا غير توضيح بروجيكسيون اللي درتي بروجيكسيون غتمشي هنا غدير بروجيكسيون عندك هات او تيتا او اورو او تيتا لونغل اللي كيلعب بيناتهم غديريفي هذه غتعطيك لا ميم شوز هادشي راه كنا درناه في الكور يعني خصك تكون انت ديما ضابط الكور دونك غادي نمشيو اسيدي عليك السؤال ابري السؤال دوزيام السؤال اش قالك دوزيام قالك ابري دو فيتيس de M par rapport à R يعني absolu déterminer l'accélération absolue de M voilà سؤال سهل جوج أونا نكتب لي محك أونا l'accélération de M par rapport à R est quoi est égal la dérivée de la vitesse absolue de M par rapport à R par rapport au temps à quoi est égal la dérivée وهذه dérivée directement ρ هي ρ de point ρ عرفنا راه هي موان غو اوميغا او تيتا موان غو بوان اوميغا او تيتا غنديريفي كل حاجه بحال ديريفينا ديال الاولى غندوزو نديريفيو الثاني ديريفينا الثانيه اوميغا قلنا سيت ان كونستون هنا خاصنا نردو بالنا مع الكونستون ها هي فرا هي اوميغا ها هي هات افيك فيتيس اونغير كونستون اوميغا ها هي عطاوها لنا هنا ها هي شتيها هادي حتى هي كونستون دونك لا ديريفي ديال اوميغا سي 0 دونك غتعطينا هي غو بوين اوميغا داك هي موان بلي موان غو اوميغا لا ديريفي ديال او تيتا بارابور طون نكملو هنا لاكسيليراسيون حنا كنقلبو على المزاحمه لاكسيليراسيون هي شنو هي غو دو بوين غو موان غو اوميغا او تيتا كلشي مزيان غو بوين اوميغا او تيتا هادي موان دونك لا ديريفي ديال او تيتا هي اوميغا هي لا ديريفي ديال او تيتا هي اوميغا اورو هي اوميغا اورو يعني غتولي هي اوميغا او كاري اورو دونك غنعزلو اللي عندهم اورو بوحدها غو بوين موان اوميغا اورو موان دو لا فوالا بلاتي voilà. Donc, moins rho oméga plus rho point oméga vectoriel au θ. Voilà. Ça fait هذه oméga absolu de M. Voilà. غنمشيو للكيسيون numéro 3 quelles sont les forces appliquées de M. Donc troisième قال لك شمن القوى المطبقه ان بارابور ار قلنا كاينه بي متجهه بي كتساوي موان ان جي فوا كا وكاينه ار اللي كتساوي ار غو اورو بليس ار تيتا او تيتا بليس ار زد فوا كا وكاينه اف اللي عطاونا قبيله هي موان كا عامل لي غو موان زيرو اورو
دونك هذا هو السؤال ساهل، سؤال نيميرو 3. قال لك اون ابليك لو برينسيپ فوندامونتال ديناميك دون ار، يعني نطبقوا برينسيپ فوندامونتال، يعني اون ابليك ياك اون ابليكيون برينسيپ فوندامونتال ديناميك دون ار، يعني اش كنعرفوا مجموع القوى كتساوي هي ام فوا غاما ا. علاش قلنا ار حيت دون ار، لو كان دون ار ان غدير غاما ار، دونك غدير هي بي بليس ار، داكشي اللي جبدناه في السؤال هنا، بليس اف ايغال ام غاما ا. بي شنو هي غتجبد لك مواش قالك جبد لينا بروميير ديتيرميني لو كومبوزون دو راكسيون ار دو لاكس او ان سور ام. دونك خاصنا نجبدو ار، خاصنا نجبدو هاد الارات، ار ديال اورو اش كتساوي، ار ديال تيتا اش كتساوي، ار ديال زد. دونك ام فوا جي كا بليس ار رو اورو بليس ار تيتا او تيتا بليس ار ديال زد فوا كا موان كا عامل لي رو موان ان زيرو اورو ايغال ام. وهذا شنو هو ابسولي اللي كنا جبدناه قويله، السؤال راه هو هذا اللي جبدناه، ها هو اللي هو غو دو بوين غو اوميغا او كاري اورو موان غو اوميغا بليس اوميغا او تيتا. غادي نهزو هذا، دونك غنهزو هذا غنديو هنا، غتولي هي ترى غيكون عندنا واحد الشانطي قداش موان ام جي فوا كا ار اورو ار تيتا او تيتا ار ديال زد فوا كا موان كا ديال غو ال زيرو اورو موان ام عامل هداك الشي كامل بشويه بشويه باش غادي تمشي مزيان صافي. فوالا زين هادشي كامل كتساوي شنو كيساوي زيرو. دونك اش غنديرو نحطو علامه هنا، كاع اللي عنده غو اورو غنعزلهم بوحدهم، واللي عنده او تيتا غنعزلهم، واللي عندهم كا. دونك غادي نبداو ب ار اورو اش كيساوي اورو، غنشوفو اش كيساوي عندك هادي وعندك هادي. دونك اللي دينا من الطرف الاخر تكون لي بليس كا موان زيرو ياك موان ام غو بوين غو اوميغا او كاري اللي هي او اورو و ار ديال تيتا اش كيساوي، تا هو غنعزلو تا هو. عندك هنا هي ام عامل غو اوميغا غو بوين اوميغا ديال او تيتا، و ار ديال زد كويتيكال عندك هادي اللي دينا الطرف الاخر دونك هي ام فوا جي فوا كا. دونك هادي ما لا فورس ديال سميتو ديال ار، كل ار تيتا ار اورو و ار ديال زد. دونك غنمشيو للسؤال الموالي. كاين شي اسئله يعني ما غيتحطوش هاد العام، هادشي ديال الجديده. قال لك اسيدي سويدو بروبليم قال لك اسيدي établir expression de vitesse relative. Voilà. شنو الأسئلة ديال la vitesse relative. Donc première question, on a la vitesse relative de m par rapport à R1. حتى غنخدمو par rapport à R1 هذا relatif. هي la dérivée ديال E1 m par rapport au temps par rapport à R1 equal. كنا جبدنا ام هي هذه، هي لا ديريفي ديال غو بارابور او طون بارابور ان est égal غو بوين اورو موان غو اوميغا او تيتا. فوالا غنمشيو للكيسيون ساهل هادشي ماشي. ديتيرميني لاكسيليراسيون دونتريمون. شنو هي لاكسيليراسيون دونتريمون؟ السؤال من بعد. L'accélération d'entraînement quoi est égal هي l'accélération absolue ديال E
فيكتوريال لا ديريفي ديال اوميغا ديال ار ان ار بليس بلاتي هنا بليس عفوا هنا بليس وهنا فيكتوريال او ام بليس اوميغا ديال ار ان على ار فيكتوريال ديال اوميغا ديال ار ان على ار فيكتوريال او ام اتيكال. هنا عندنا اوميغا ا دونك اوميغا ا في سميتو دونك غتعطينا هي سي زيرو. دونك هنا هادي زيرو، هادي لا ديريفي ديالها هي اوميغا، لا ديريفي ديالها هي اوميغا كونستون، ديريفي ديال اوميغا سي زيرو، دونك هذا مشى كامل زيرو. دونك اش غيبقى لنا؟ غتبقى لنا هي اوميغا ار ان ار فيكتوريال غنحلو على القوس هي اوميغا ار ان ار فيكتوريال واحد او ام. شنو هي اوميغا؟ هي اوميغا كا فيكتوريال اوميغا كا فيكتوريال او ام كنا جبدنا هي غو بليز في زيرو فوا كا ايتيغال. دونك غنسبقو هذا هو الاول، هذا هو الاول اللي غنسبقو. غنكتبو هادي اوميغا كا فيكتوريال غنحلو على القويس اوميغا غو كا فيكتوريال او غو، يعني قلتي هذا هو الروبير هكا ها او غو ها او تيتا كا فيكتوريال او غو هي او تيتا بليس اوميغا في زيرو كا فيكتوريال كا زيرو. دونك غتبقى هاد الشكل. دونك اوميغا كا فيكتوريال اوميغا يعني هي اوميغا او كاري غو كا فيكتوريال او تيتا كا فيكتوريال او هي موان او. دونك هذه هي اوميغا. دونك هذه l'accélération d'entraîne. شو السؤال après? La question après قال لك déterminer l'accélération de Coriolis. Voilà. gamma c اكو يتقال من خلال كور هي 2 اوميغا ديال ار 1 ار فيكتوريال في ار 2 ام هي 2 اوميغا ديال كا فيكتوريال هذه شنو هي غو او سي سامبل يعني غتعطيك هي 2 اوميغا غو كا فيكتوريال او غو هي او تيتا. دونك هذه هي غاما سي 2 ام. فوالا كا ولا ما كا ساهل الامتحان. دونك نكملو الكيسيون. D'après les questions, quelles sont les forces appliquées à M dans le repère R1. Donc عندنا من خلال R1 يعني القوة المطبقة على المعلم رولاتيف اللي هو موبيل اللي كيتحرك. ها هما القوة شنو هي بي اللي كتساوي موان جي فوا كا. ها ار هي ار غو الا نحيدو هادي بليس ار تيتا او تيتا بليس ار زد فوا كا. وعندك اف اللي كانوا عاطينا هي موان اف هي موان كا عفوا عامل لي غو موان ال زيرو او غو. وهادي هاد الزياده اللي غنزيدو هي هادي اللي الفرق ما بين الابسولي يعني القوه المطبقه على الروبير ابسولي والقوه المطبقه على الروبير غولاتيف هو هذا الزياده اللي غتزاد. لا فورس دونتريمون تيغال هي ام غاما او ولا فورس كوريوليس اللي كتساوي ام غاما سي. صح هادشي اللي عطا الله السوق هو هذا. هادشي اللي عطا الله هو هذا. غنشوفو واش باقي شي كيسيون ولا ما باقيش. دونك بقاو شي كيسيون اللي ما غاديش تتحط هاد العام يعني ديال الصحاب الجديده. المهم اخوان الاخوات نقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيعون. المهم ها الاول ها باش بدينا ها باش كملنا تما دزنا لهنا تما كملنا هنا. دونك اللي عنده شي ملاحظه ولا شي حاجه نقدر نكون خطأنا في شي لعبه ولا ما تعرف وقت الزمر الميكانيكي. المهم الا كانت شي حاجه صيفطوا لنا وشكرا لكم. اذا بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا ومرحبا بجميع الطلبه اس 1. اليوم غادي نشتغلوا الامتحان ديال 2020 ليكزامان ديال مدينه جديده شعيب الدكالي اللي غادي ناخذوا منه الاسئله اللي كاين هذا الموسم. دونك غادي نقراو البروبليم. دونك هذا هو الامتحان 1.1
de la masse de se place sur l'axe E1 existe une rotation R, M, le point M attaché, l'extrémité de N ressort de constant, dit raideur K et longueur à vide L0, autre extrémité, ressort fixe un point E1, ce ressort exerce une force rappelle sur le la particule M sera un autre F tel que ان F المتجه F أو القوة F كتساوي موان K عامل لغو موان L0 أورو بحيث أن أورو ديبوندو دو طون هاد لاكس هوريزونتال يعني أفقي on en a mis des mouvements de rotation uniforme autre l'axe EZ avec une vitesse angulaire constant oméga le point E1 est repère par E1 est égal V0 TK T attend le temps et V0 constant عقلوا على V0 constant oméga constant وهذه عاطينا لنا constant positif قال لك انظر الشكل soit R E I J K le repère fixe absolu c'est pose galilée وعندك R1 E1 euro وثيتا K le repère relatif lié à l'axe EM mobile qui يتحرك par rapport R le point M repère dans le référentiel R1 حيث أن EM E1M égale euro والثيتا تي تساوي أوميغا تي on a euro au θ k et une base autonomie directe le sens de J l'accélération de constanteur est donné dans le vigueur donc عندنا هذا الشكل هو هذا هو الشكل عندنا روبير x و y و z فيكس ابسولي وعندنا روبير اورو او θ ك موبيل او غولاتيف فوالا واللونغول ما بين x و y هي θ دونك غنخرجوا المعطيات هي الاولى غنخرجوا O1 وغنخرجوا هاد النص ديال الجواب كاين هنا عندك O1 كاين هنا OM1 كاين هنا اوميغا كاين هنا شنو هي اوميغا هي اوميغا ديال روتاسيون اوميغا هي طيطا تي اللي هي اوميغا دو تي فوالا دونك غنحطوا هادشي قدامنا باش نبداو نشتغلوا بروميير كيستيون او غادي نحطوا هادشي بداك هي الاولى غنشوفوا البريمير كيستيون عندنا قلنا O1 égale هي V0 T fois K و O1M l'égal رو أورو أوميغا من خلال ما قريناه في الامتحان هي تيتا تي اللي هي أوميغا تي وكاينه لا فورس ك أو لا فورس اف اللي كتساوي موان ك عامل لغو L0 أورو دونك هادو معطيات استخرجناهم غندخلو دابا الكيسيون première question قال لك toutes les réponses vectorielles doivent être exprimées dans la base اورو او θ ك يعني جميع الاسئله اللي غنخرجوا هنا خاصهم يكون هاد لا باز اورو او θ ك ما كانت اي ولا جي فو خطا Première question, après de vecteur EM, déduire la vitesse absolue. EM ما عطيناش لينا ولكن غادي نمشي للشكل بهاد الطريقه ها او ام دونك باش نحسب انا او ام كيبان لي واحد المثلث يعني او ام او ان دونك غنديروا علاقه تشال اش غنقولوا او ام ايغال او ان ام بليس او ان او دونك on a première question EM égale il y a E 1M plus E égale المعطيات كلشي عندنا السؤال الاول ما كاينش اللي غيزقلوا ولكن تحضي راسك راه الميكانيك هذا دونك ها هي او ام قال لك ابخي ما حسبتي او ام قال لك اون ديدوير لا فيتاس ابسولي
On a la vitesse absolue de M ولكن ما نساوش بارابور R quoi est égal la dérivée ديال EM par rapport R égale la dérivée c'est simple la dérivée هي ρ plus V0t fois K par rapport R égale ρ هي ρ point euro plus ρ la dérivée ديال euro par rapport R plus V0 c'est 0 علاش لأنه constant هيا V0 est un constant positif ردوا بالكم مع البوزيتيف وكونستون هادشي راه ضروري تبغي ديريفيها إلا كانت هي كونستون ديريفي ديالها سي 0 سي سامبل فوالا لا ديريفي ديال زيرو غتبقى لنا هي في لا ديريفي تي هي واحد غتبقى هي في زيرو كا ولا ديريفي ديال كا سي زيرو دونك غتعطينا هي غو بوين اورو هاد ديريفي ديال اورو بارابور طون لا ديريفي ديال اورو بارابور طون بارابور ار اكو ايتيغال موان تيتا بوين او تيتا ليتيغال موان اوميغا او تيتا هي موان اوميغا او تيتا وحلغو هنا نسينا بليز في زيرو فوا كا دونك هذا لا فيتيس ابسولي هذا غير توضيح بروجيكسيون اللي درتي بروجيكسيون غتمشي هنا غدير بروجيكسيون عندك هات او تيتا او اورو او تيتا لونغل اللي كيلعب بيناتهم غديريفي هادي غتعطيك لا ميم شوز هادشي راه كنا درناه في الكور يعني خصك تكون انت ديما ضابط الكور دونك غادي نمشيو اسيدي لك السؤال ابري السؤال دوزيام السؤال اش قال لك دوزيام قال لك ابري دو فيتيس de M par rapport à R يعني absolu déterminer l'accélération absolue de M voilà سؤال سهل جوج أونا نكتبو لي محك أونا l'accélération de M par rapport à R est égal la dérivée de la vitesse absolue de M par rapport à R par rapport au temps à quoi est égal la dérivée هادي dérivée directement ρ هي ρ de point اورو عرفنا راه هي موان غو اوميغا او تيتا موان غو بوين اوميغا او تيتا غنديريفي كل حاجه بعد ديريفينا ديال الاولى غندوزو نديريفي الثاني ديريفينا الثانيه اوميغا قلنا سي ان كونستون هنا خاصنا نردو بالنا مع الكونستون ها هي في الرايه اوميغا ها هي هات افيك فيتيس اونغير كونستون اوميغا ها هي عطاوها لنا هنا ها هي شتيها هادي هي كونستون دونك لا ديريفي ديال اوميغا سي زيرو دونك غتعطينا هي غو بوين اوميغا عطاك هي موان بلي موان غو اوميغا لا ديريفي ديال او تيتا بارابور طون نكملو هنا لاكسيليراسيون حنا كنقلبو على المزاحمه l'accélération هي شنو هي غو دو بوين اورو موان غو اوميغا او تيتا كلشي مزيان غو بوين اوميغا او تيتا هادي موان دونك لا ديريفي ديال او تيتا هي اوميغا هي لا ديريفي ديال او تيتا هي اوميغا اورو يعني غتولي هي اوميغا او كاري اورو دونك غنعزلو اللي عندهم اورو بوحدة غو بوين موان اوميغا اورو موان دو لا فوالا بلاتي فوالا دونك موان غو اوميغا بليس غو بوين اوميغا فيكتوريال او تيتا فوالا صافي هادي هي اوميغا ابسولي دو ام فوالا غنمشيو للكيسيون نيميرو 3 قالك كيل سون لي فورس ابليكي دو ام دونك
troisième قال لك شمن القوى المطبقة ان بارابور ار. قلنا كاينة بي متجهة بي كتساوي موان ان جي فوا كا، وكاينة ار اللي كتساوي ار غو او غو بليس ار تيتا او تيتا بليس ار زد فوا كا. وكاينة اف اللي عطاولنا قبيله هي موان كا عامل لي غو موان زيرو او غو. دونك هذا هو السؤال ساهل، سؤال نيميرو 3. قال لك اون ابليك لو برانسيب فوندامونتال ديناميك دون ار، يعني نطبقوا برانسيب فوندامونتال، يعني اون ابليك ياك اون ابليكيون برانسيب فوندامونتال ديناميك دون ار. يعني اش كنعرفوا مجموع القوى كتساوي هي ام فوا غاما ا. علاش قلنا ار حيت دون ار، لو كان دون ار ان غدير غاما ار، دونك غدير هي بي بليس ار، داكشي اللي جبدناه في السؤال هنا، بليس اف ايكال ام غاما ا. بي شنو غتجبد لك هما جا جبد لينا بروميير ديتيرميني لي كومبوزون دو راكسيون ار دو لاكس او ان سور ام. دونك خاصنا نجبدو ار، خاصنا نجبدو هاد الارات، ار ديال اوغوش كتساوي ار ديال طيطاش كتساوي ار ديال زيد. دونك ام فوا جي كا بليس ار غو اوغو بليس ار طيطا او طيطا بليس ار ديال زيد فوا كا موان كا عامل لي غو موان ان زيرو اوغو ايكال ام. وهذا شنو هو ابسولي اللي كنا جبدناه قويله، السؤال هو هذا اللي جبدناه هو اللي هو غو دو بوان غو اوميغا او كاري اوغو موان غو اوميغا بليس اوميغا او تيتا. غادي نهزو هذا، دونك غنهزو هذا غنديو هنا، غتولي هي ترى غيكون عندنا واحد الشانطي قداش موان ام جي فوا كا ار اوغو ار تيتا او تيتا ار ديال زد فوا كا موان كا ديال غو ال زيرو اوغو موان ام عامل هداك الشي كامل بشويه بشويه باش غادي تمشي مزيان صافي. فوالا زينة هادشي كامل كتساوي كيساوي زيرو. دونك اش غنديرو غنحطو واحد اللامه هنا، كاع اللي عنده غو اوغو غنعزلهم بوحدهم، واللي عنده او تيتا غنعزلهم، واللي عندهم كا. دونك غادي نبداو ب ار اوغو اش كيساوي اوغو. غنشوفو اش كيساوي عندك هادي وعندك هادي. دونك اللي دينا من الطرف الاخر تقول لي بليس كا موان زيرو ياك موان ام غو بوان غو اوميغا او كاري اللي هي او اوغو. و ار ديال طيطا اش كيساوي تا هو غنعزلو تا هو. عندك هنا هي ام عامل غو اوميغا غو بوان اوميغا ديال او طيطا، و ار ديال زد كويتيكال عندك هادي اللي دينا الطرف الاخر غتعطيك هي ام فوا جي فوا كا. دونك هادي ما لا فورس ديال سميتو ديال ار، كل ار طيطا ار اوغو و ار ديال زد. دونك غنمشيو للسؤال الموالي. كاين شي اسئله يعني ما غيتحطوش هاد العام، هادشي ديال الجديده. قال لك اسيدي دو سويدو بروبليم قال لك اسيدي établir expression de vitesse relative. Voilà. شنو الأسئلة ديال la vitesse relative. Donc première question. On a
la vitesse relative de M par rapport à R1 حتى غنخدمو par rapport à R1 relatif هي la dérivée ديال E1 M par rapport au temps par rapport à R1 equate égal كنا جبدنا ام هي هادي هي لا ديريفي ديال هي ديريفي ديال غو بارابور طون بارابور ان est égal غو بوان غو موان غو اوميغا او تيتا فوالا غنمشيو للكيسيون ساهل هادشي ماشي déterminer l'accélération d'entraînement شنو هي l'accélération d'entraînement سؤال من بعد l'accélération d'entraînement quoi est égal هي l'accélération absolue ديال E vectorielle la dérivée ديال اوميغا ديال R1 R1 بليس بلاتي هنا بليس عفوا هنا بليس وهنا فيكتوريال ام بليس اوميغا ديال R1 ل R فيكتوريال ديال اوميغا ديال R1 ل R فيكتوريال ام اتيغال هنا عندنا اوميغا ا دونك اوميغا ا في سميتو دونك غتعطينا هي سي زيرو دونك هنا هادي زيرو هادي لا ديريفي ديالها هي اوميغا لا ديريفي ديالها هي اوميغا كونستون الديريفي ديال اوميغا سي زيرو دونك هذا مشى كامل زيرو دونك اش غيبقى لنا غتبقى لنا هي اوميغا ار ان ار فيكتوريال غنحلو على القوس هي اوميغا ار ان ار فيكتوريال واحد او ام شنو هي اوميغا هي اوميغا كا فيكتوريال اوميغا كا فيكتوريال او ام كنا جبدنا هي غو بليز في زيرو فوا كا ايتيغال دونك غنسبقو هذا هو الاول اللي غنسبقو غنكتبو هادي اوميغا كا فيكتوريال غنحلو حل القويس اوميغا غو كا فيكتوريال او غو يعني قلتي هذا هو الروبير هكا ها او غو ها او تيتا كا فيكتوريال او غو هي او تيتا بليس اوميغا في زيرو كا فيكتوريال كا زيرو دونك غتبقى هاد الشكل دونك اوميغا كا فيكتوريال اوميغا يعني هي اوميغا او كاري غو كا فيكتوريال او تيتا كا فيكتوريال هي موان او دونك هادي هي اوميغا دونك هادي l'accélération d'entraînement. شو السؤال après la question après قال لك déterminer l'accélération de Coriolis voilà gamma c à quoi est égal من خلال كور هي 2 اوميغا ديال r 1 r فيكتوريال في r 2 m هي 2 اوميغا ديال k فيكتوريال هادي شنو هي غو او سي سامبل يعني غتعطيك هي 2 اوميغا غو كا فيكتوريال او غو هي او تيتا دونك هادي هي غاما سي 2 ام فوالا كا ولا ما كا ساهل الامتحان دونك نكملو الكيسيون d'après les questions قال لك اسيدي quelles sont les forces appliquées les forces appliquées à M dans le repère R1 دونك عندنا من خلال R1 يعني القوة المطبقة على المعلم رولاتيف اللي هو موبيل اللي كيتحرك ها هما القوة شنو هي بي اللي كتساوي موان جي فوا كا ها ار هي ار غو الا نحيدو هادي بليس ار تيتا او تيتا بليس ار زد فوا كا وعندك اف اللي كانوا عاطيني هي موان اف هي موان كا عفوا عامل لي غو موان اد زيرو او غو وهادي هاد الزياده اللي غنزيدو هي هادي اللي الفرق ما بين الابسولي يعني القوه المطبقه على الروبير ابسولي والقوه المطبقه على الروبير غولاتيف هو هذا الزياده اللي غتزاد
La force d'entraînement est égale à M gamma E. و la force Coriolis اللي كتساوي M gamma C. بصح هادشي اللي عطا الله السوق هو هاد. هادشي اللي عطا الله هو هاد. غنشوفو واش باقي شي كيسيون ولا ما باقيش. دونك بقاو شي كيسيون يعني ما غاديش تتحط هاد العام يعني ديال الصحاب الجديده. المهم اخوان اخوات كنقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيعون. المهم ها الاول ها باش بدينا ها باش كملنا تما دزنا لهنا تما كملنا هنا. دونك اللي عنده شي ملاحظه ولا شي حاجه نقدر نكون خطأنا في شي لعبه ولا ما تعرف الوقت والزمان الميكانيك. المهم الا كانت شي حاجه صيفطوا لنا وشكرا لكم.